Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum encore une fois sur la chaîne Hind Kanta. Alors, اليوم la troisième séance. Inch'Allah غادي نشوفو فيها la partie ديال le bilan. غادي نبداو غير des définitions simples et basiques. Ouais, par la suite, on va faire des applications pour mieux comprendre. On va commencer tout d'abord par une définition de le bilan. Alors, le bilan, c'est un document comptable que l'entreprise doit produire au moins une fois par an. Il doit obéir à des normes de présentation légale. هو واحد document comptable اللي l'entreprise الشركة خصها ديرو على الأقل مرة واحدة في العام وخصو يكون خاضع لواحد المعايير قانونية في الشكل ديالو. Le bilan fait le point sur la situation du patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Il résume ce que possède l'entreprise et l'origine de ce qu'elle possède. Le bilan كيبين لينا الحالة ديال الشركة، يعني الحالة ديال داكشي اللي كتمتلك الشركة. باتريموان كنعنيو به ممتلكات الشركة في واحد المدة معينة كيلخص لينا سو كو بوسيد لونتربريز، يعني داكشي اللي كتمتلك الشركة ومنين الاصل ديال داكشي اللي كتمتلكو، يعني منين جابت داكشي اللي كتمتلكو. La présentation du bilan. Il est présenté sous forme de tableau divisé en deux parties. هو على شكل واحد الجدول مقسوم على جوج ديال لي بارتي. La partie droite الجهة اليمنى كتبين لينا les ressources de financement de l'entreprise et dite passif. يعني الباسيف هو les ressources de financement، يعني منين جبنا الفلوس باش نفينانسيو داكشي اللي عندنا في l'entreprise. يعني الباسيف هو منين جبنا الأصل ديال الفلوس. La partie gauche représente les emplois des ressources, utilisation des fonds et dite actifs. La partie gauche هي l'actif وكتبين لينا les emplois ديال دوك les ressources اللي عندنا في الباسيف، يعني فاش استعملنا دوك الفلوس اللي مقيدين عندنا في لو باسيف. الشكل كيف ما كتلاحظوا عندنا un tableau فيه l'actif اللي هما les emplois والباسيف les ressources. L'actif على اليسار passif على اليمين. l'actif هما les biens que possède l'entreprise، يعني الممتلكات ديال l'entreprise، والباسيف الجهة اليمنى هو l'origine الأصل ديال هادوك les biens اللي مقيدين عندنا في l'actif، يعني منين جبنا الفلوس باش أننا نشريو هادوك les biens. Le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif tout l'égalité, actif égale passif. بطبيعة الحال داكشي اللي عندنا في الباسيف، يعني الفلوس منين جبنا باش نشريو داك لي بيان اللي عندنا في الاكتيف خصهم يكون لا فالور ديالهم متساويين. دابا مثلا انا شريت واحد المكتب مثلا 700 درهم، شريته من عند واحد الفورنيسور، يعني من عند واحد السيد اللي كيبيع لي بيرو، شريته من عنده ب 700 درهم. دونك غادي نقيد 700 درهم ديال البيرو و 700 درهم ديال الفورنيسور، معناتها لاكتيف ايغال لو باسيف. البيرو هو الممتلكات ديال الشركه، اللي هو مثلا نعتبروا انا شركه شريت البيرو ب 700 درهم، غادي نقيدها في لاكتيف ممتلكه ديالي. و en contrepartie خلصت واحد الفورنيسور اللي كنحطو في لو باسيف، غادي نحط عليه 700 درهم. Le système comptable classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et les ressources du passif par ordre d'exigibilité croissante. يعني في la comptabilité كنقيدو les emplois de l'actif par ordre de liquidité. غادي نعرفو شنو هي la liquidité ونعرفو شنو هي l'exigibilité. دونك في l'actif كنهضروا على la liquidité و في le passif كنهضروا على l'exigibilité. La liquidité, c'est l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformé en monnaie. Les biens les moins liquides sont placés en haut du bilan, en haut de l'actif du bilan. Donc,
شنو هي لا ليكيديتي؟ هي القدره ديال اننا نحولوا واحد البيان، واحد الممتلك، يعني واحد الحاجه اللي هي ديال لونتربريز اولا ديال واحد الحاجه اللي كانتسالو لشي حد، نحولوها بسرعه للفلوس. لي بيان لي موا ليكيد، الحوايج اللي ما كيمكن ليناش اننا نحولوهم فلوس، كنحطوهم في الفوق ديال البيلون، يعني في الفوق ديال لاكتيف ديال البيلون. والحوايج اللي كيكونوا ساهلين اننا نحولوهم فلوس كنحطوهم في التحت ديال البيلون. ليكزيجيبيليتي كنهضروا عليها في لو باسيف étant la date qui sépare le moment de la naissance d'une dette du moment de son remboursement. هي والفرق ديال امتى خديت لا ديت وامتى غادي نخلصها. لا ديت يعني كريدي، الوقت اللي خديت فيه الكريدي وامتى غادي نرجع داك الكريدي. معنيتها هادوك لي كريدي اللي كيكونوا عندي اللي كيمكن ليا نرجعهم بالزربه كنحطهم لتحت ديال البيلون، لتحت ديال باسيف البيلون. والحوايج اللي غادي نرجعهم ا لون تيرم يعني فواحد المده طويله كنحطهم في الفوق ديال لو باسيف دو بيلون. On va faire une petite application ديال le bilan de départ، يعني البيلون باش غادي نبداو. cas de bilan avec apport en espèces، يعني واحد لو كا اللي فيه البيلون avec apport en espèces، يعني الفلوس. apport يعني الممتلكات اللي عندنا في ديك الشركه عباره عن فلوس. Le 1-1N, Monsieur Kamel décide de créer son entreprise. Il apporte une somme globale de 400 000 dirhams, dont 280 000 dirhams est déposé en caisse et le reste en banque. في le 1-1 ديال واحد العام N، واحد السيد قرر أنه يكري الشركة ديالو، وجاب معاه واحد لاصوم، جاب معاه واحد المجموع ديال الفلوس ديال 400 ألف درهم و 280 ألف درهم حطهم في لاكاس ديال لونتربريز. اما داكشي الباقي حطو في لا بنك. Quelles sont les ressources et quels sont les emplois؟ Et présenter le bilan au 1-1N. Les ressources. l'apport global اللي جاب السي كمال، يعني الفلوس اللي جاب معاه السي كمال هما 400 ألف درهم. يعني لوريجين ديال كاع داكشي اللي غادي يشري السي كمال باش انه يبدا لاكتيفيتي ديال لونتربريز ديالو هما لي ريسورس اللي هما 400 ألف درهم. و لي زامبلوا هما داكشي اللي غادي يحط في الممتلكات ديال لي زونتربريز. حتى سيدي سوم اون كاس، هذيك لا سوم 280 ألف درهم. دونك لا سوم ديبوزي اون بانك هي 400 ألف درهم، غادي نقصو منها 280 ألف درهم ديبوزي اون كاس هي 120 ألف درهم. دونك لي ريسورس داكشي اللي جاب معاه السي كمال باش انه يوظفو في داكشي اللي غادي تبدا به لونتربريز لاكتيفيتي ديالها اللي هما لي زامبلوا. On va passer au bilan كيكون سو هاد لا فورم لاكتيف والباسيف كيفما شفنا. عندنا لا بنك 120 ألف درهم ولا كاس 280 ألف درهم. كيف ما كتلاحظوا لا بنك اي بلو ديفيسيل اننا نحولوا هاد لا سوم اون ليكيديتي، يعني صعب من لاكاس. لاكاس عندنا الفلوس موجودين في المجر بالزربه غادي نحولوهم للفلوس. اما لا بنك غادي خصني نمشي لا بنك وعاد نتيري الفلوس. معناتها لا بنك حطيناها الفوق elle est moins liquide que la caisse. et l'apport c'est le capital، يعني راس المال اللي جاب معاه السي كمال نهار الاول. جاب معاه 400 ألف درهم، حط منها 280 ألف درهم في لاكاس و 120 ألف درهم في لابنك، هما الممتلكات ديال لونتربريز. توتال عندنا هو 400 ألف في لو باسيف وفي لاكتيف، يعني ضروري من ليكيليبر كيف ما شفنا l'équation ديال l'actif égale le passif.
on passe à une autre application ديال نيت le bilan de départ cas de bilan avec apport en nature يعني هذاك اللي سو الشركة غادي يجيب معاه شي حوايج ابار الفلوس غادي يجيب معاه مثلا دي بيان. Le 1.4N, M. Kamel crée une entreprise et apporte 50 000 dirhams qu'il dépose au compte bancaire de l'entreprise. Un mobilier de bureau à 20 000 dirhams et un local estimé à 200 000 dirhams. Le 1.4 فواحد العام سي كمال قرر عاوتاني أنه يأسس شركة وجاب معاه 50,000 درهم وحطها في لو كونت بانكير دو لونتربريز. جاب معاه ان موبيلي دو بيرو، يقدر يكون بيرو، يقدر يكون كرسي ديال البيرو، يقدر يكون مهم داكشي المتعلق بالبيرو اللي القيمة ديالو 20,000 درهم ولوكال استيمي ا 200,000 درهم. جاب معاه واحد المحل اولا واحد المقر اللي غادي يخدم فيه يأسس فيه الشركة، القيمة ديالو هي 200,000 درهم. Quelles sont les ressources et les emplois et présenter le bilan de départ au 1.1N. Les emplois. شنو هما الممتلكات اللي جاب سي كامل؟ جاب les constructions اللي هما local. في la prochaine séance on va voir pourquoi on a écrit construction et pas local. Mobilier de bureau وجاب معاه فلوس لي ديبوزا في لا بنك، يعني هادو ولاو ممتلكات ديال الشركة. Construction 200,000 dirhams plus le mobilier de bureau 20,000 dirhams plus la somme déposée à la banque 50,000 dirhams. Les gars, un total des emplois 270,000 dirhams. Par contre, les ressources constituent l'équivalent en valeur des éléments apportés par M. Kamel à son entreprise. يعني كيف ما شفنا باش les ressources كيكونوا كيساويو لنا les emplois، يعني باش l'actif كيكون كيساوي الباسيف، خاص داكشي اللي كيكون في لي زومبلوا يكون مساوي مع داكشي اللي كيكون في لي ريسورس. معناتها داك لو مونطون اللي كنقيدو به يعني التوتال ديال داكشي اللي جاب سي كمال راه هو لو كابيتال، يعني هو راس المال باش غادي يفتتح الشركه ديالو. معناتها هو لا ريسورس، هو الاصل منين جاب داك الفلوس. ها هو الشكل ديال البيلان. غنحطو في لاكتيف كونستركسيون كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا pourquoi on n'a pas écrit local. كنحطو mobilier de bureau et la banque avec les montants ديالهم. Construction 200,000, mobilier de bureau 20,000, la banque 50,000. كنديرو le total وكنجيو le passif. Le passif عندنا فيه le capital، يعني الاصل منين جبنا الفلوس باش اننا غادي مثلا غادي نشريو هاد الموبيلي دو بيرو، جبناهم من الكابيتال من راس المال. كيفاش خلصنا لا كونستركسيون داك اللوكال ديال الشركه من الكابيتال؟ كيفاش حطينا الفلوس في لا بنك من الكابيتال؟ يعني كاع دوك الفلوس اللي غادي نوظفو في شراء الممتلكات ديال الشركه كيجيو من لو باسيف، يعني هو الاصل ديال هاد لي بيان اللي محطوطين عندنا في لاكتيف. وكنشوفوا بلي عندنا ليكيليبر، يعني كاع داكشي اللي عندنا في لاكتيف عنده المقابل ديالو في لو باسيف. كنتمنى ان هاد لا séance تكون bien expliquée, que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser dans les commentaires. Inch'Allah, pour la prochaine séance, on va voir le plus de détails possible pour mieux comprendre. Merci pour votre attention. À bientôt.